السلام عليكم، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم عن الايموشنال ايتينج، الجوع والاكل العاطفي. مشكله العصر، اكبر مشكله تهدد السمنه في مصر والعالم كله. هو ايه بقى يا شريف الجوع العاطفي؟ اول حاجه، احنا بناكل نتيجة ايه؟ اللي احنا بنحس بجوع، بطني بتصوصو بتزمزق في قرص الجوع. انا جعان، انا حاسه بالجوع في بطني فباكل. اما الجوع العاطفي، انت اصلا مش جعانه، انت بتكوني عاوزه تاكلي. يبقى الجوع العاطفي انت بتاكلي نتيجة مشاعر سلبية، جواكي احاسيس غير مريحة، متضايقة، مخنوقة، زهقانة، ملانة، غضبانة، وحيدة، تعبانة. الاكل بالنسبة لك طبطبة، الاكل بالنسبة لك ونس، حد قالك كلمة وحشة، مش عارفة تعبري عن مشاعرك، كتمت كل حاجة جواكي، وهكذا. اللي انت بتاكلي نتيجة مشاعر ايه؟ سلبية جواكي. المشاعر دي موجودة فين؟ موجودة اعلى البطن، عند الرقبة كده ومنطقة الصدر. المشاعر بقى دي انت مش حابة تقعدي معاها، مضايقاكي، فبتحاولي تتجنبيها وتلغوشي عليها، اكن كده بتركنيها على جنب. انا متضايقة دلوقتي، طيب مخنوقة، فعقلك فهم اللي انت عندك مشاعر غضب، زعلانة او ايا كان المشاعر ايه، بتروح تاكلي. عاوزة تتجنبي المشاعر دي. تعالي بقى يا مشاعر، خش الأوضة بتاعت الأوضة دي، اقفلي الباب عليها، وتروحي تاكلي أكل معين. مش خيار وجبنة، لأ، بيتزا بقى، فراخ مقلية، شوكولات، على حسب كل واحد ومشاعره. اكل معين، اكل بيتكرر كتير، اكل مريح ليكي. علشان ايه؟ الغوش وانسى واسكن الم المشاعر دي. يبقى احنا بناكل كجوع عاطفي علشان نسكن وجع المشاعر. ولما بناكل بننبسط ساعة كاملة، في هاي، احساس جميل. بعد كده السعادة بتروح، ويأتي الإحساس بالذنب، أنا إيه اللي عملته ده؟ والإحساس بالذنب ده مشاعر سلبية، فبناكل تاني، فبنفضل في الدوائر دي مدى حياتنا. فالأكل بالنسبة للناس اللي بتاكل أكل عاطفي هو البنادول، هو المسكن ليها. علشان كده لما بتيجي تروح لدكتور دايت ويديلها ورقة دايت، بتحس بإحساسين: اللي انت حرمتني من المسكن بتاعي، والجوع العاطفي كمان بيزيد اكتر واكتر عندها. الناس دي ما ينفعش تبدأ دايت بس، المفروض تبدأ دايت مع هيلث كوتش يظبط لها موضوع المشاعر. وقبل الدايت كمان الافضل جلسات هيلث كوتش، علشان تعرف هي حاسة بايه، وايه المشاعر دي، وموجودة فين، وشكلها عامل ازاي. والمشاعر دي اصلا رسالة من ربنا. لما تحس بالوحدة، انا حاسة بالوحدة، الوحدة بتجيب معاها حزن. الوحدة دي يعني ربنا بيقولك ايه؟ يا فلانة يا فلان، انت محتاجة ناس في حياتك، محتاجة تتواصلي في علاقات صحية. أو ممكن أكون متجوز أو متجوزة وحاسة بالوحدة، ممكن لو العلاقة نفسها مش بتلبي احتياجاتي، مش بيسمعني، مش متقبلني، مش. فسبحان الله، محتاجين نفهم المشاعر دي ايه الرسالة اللي جاية من وراها، وازاي البي احتياجاتها. علشان دي اصل المشكله، ظبطنا اصل المشكله، ما بقاش في جوع عاطفي، ما بقاش في تخن. فاروح اعمل تكميم معده وعندي جوع عاطفي، خسيت شويه، ما الجوع العاطفي اصل المشكله موجود، هتخن تاني. اروح اعمل دايت، اخس اول اسبوعين، اتخن تاني، الجوع العاطفي موجود. محتاجين نتعامل مع اصل المشكله. عرفوني في التعليقات لو حابين نكمل، نعمل سلسله على الايموشنال ايتنج بالتفصيل. عرفوني باذن الله.